السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم. معكم الدكتور أحمد شبلة. في علاج واحد بيشمل دواء واحد بيشمل كذا علاج، يعني بيعالج الكحة واحتقان الزور والتهاب الأنف للناس اللي عندها حساسية في الأنف، وكمان بيعالج الزور واحتقان الزور وألم الزور. ده كله في دواء واحد وفي سعر رخيص جدا، يلا نشوفوه مع بعض. علاج السهال والاحتقان والجيوب الأنفية وطارد للبلغم ومرطب للزور. إف بت شراب يستخدم للسعال وطارد للبلغم واحتقان الجيوب الأنفية ومرطب للزور. ده كله في دواء واحد، ولكن أود بتنبيه هام: ممنوع استخدامه لمرضى الكبد عشان داخل في تركيب الكلورايد الأمونيوم، ولو أن المريض عنده نسبة الأمونيوم عالية وخزه هيزيد عنده نسبة الأمونيوم وممكن يدخل في غيبوبة كبدية، ولذلك لا أنصح به لمرضى الكبد. أي حد غير كده عادي ممكن ياخده. بتاخد ملعقة 3 مرات في اليوم. دمكم يا رب بخير وصحة وسعادة. لو كان سلاك الاشتراك لسه لكل ما جديد هترك لكم صورة العلاج مع طريقة الاستخدام عشان تبقوا عارفين شكله وعارفين طريقة الاستخدام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.